عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد ومع روتين جديد. ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا اكثر. ديما قولوا امين، ما تعرفوش وقتاش ربي يحقق لكم الدعوة ولا الامنية متاعكم، وان شاء الله ربي يعطيكم الناس الكل على قد قلوبكم. اليوم مع نهار جديد ومع روتين جديد. ديما في بداية كل فيديو نحب نبداه لكم بمنظر يكون مزيان، وخاصة اليوم النهار شمس وتنشط برشا باش العبد يخرج ويقضي القضيات اللي ناقصينه. على هذاك عندي قضية في وسط البلاد، قلت علاش لا ما نمشيش يعني نقضيها ومن بعديك نعمل بكم دورة خفيفة. فما حانوت يعجبني على الاخر يبيع كل ما هو يخص الكوجينة، وكسوسوا من البلار والا من البلاستيك والا حاجات حتى نتاع زهاز. فيه برشا حاجات، هو راهو في حمامات في سوق الخميس، اللي يعرفوا سوق الخميس دونك ديريكتومون باش يعرفوه. فيه برشا حاجات مزيانين، خاصة انا نشيخ برشا على فازة لصحنا هذومكا، لصحنا والكصحافي الالوان. حتى كي بطبيعتي مثلا نمشي مثلا لتركيا ولا حاجة، كي نلقى انواع الصحافي والا حاجات هكا يكونوا الوان، خاطر هما عندهم برشا الحاجات المزركشة، الروز والبيستاش والبلو والاصفر، هذوما اكثر الالوان الطاغية عندهم. وعندهم زيادة فازة في فطور الصباح يستعملوا برشا البلاتوات، تلقاهم في أشكال مختلفة، لوح نشيخ عليهم على الآخر ويعجبوني وديما نشري منهم، ما نجمش نشوفهم وما نشريش. على هذاك أنا قضيت هكايا قضية خفيفة. أتوا في وسط الفيديو نولي نوريكم شنو شريت. اقعدوا معايا وكملوا لاخر الفيديو ومن بعديك توا تعرفوا شنو الحاجات اللي شريتهم. كل مره نشري حاجه خفيفه، ما نشريش برشا من بعضهم، اما كل مره حاجه خفيفه. توا بعد ما كملت الحانوت هذايا عملت فيه دوره هكا خفيفه، خرجت لبرا ما شاء الله. فما الغله بنواعها، فما الهندي، فما العنب، فما التفاح. مولا النصبه هذيا اللي يبيع في التفاح، ربي يجيب له القسم ان شاء الله يا ربي. شافني وانا قاعده نصور في الاكستري الصغير نتاع التفاح، يا اخي ديريكتومون فاق بيا وقال لي امان هبطها هذه على الفيسبوك. على هذيك هاني نحب نقول له نعرفش يشوف الفيديو ولا لا، اما حبيت نقول له راني هبطتها لك ان شاء الله ربي يجيب له القسم. توا الفطور نتاعنا باش نعملوا حاجه بنينه برشا. باش نعملوا روز بالشعيريه، وش نزيد معاه انا دجاج محمر في الفور. على هذيك تعديت للدجاج، خذيت الدجاج وكملت شريت الشعيريه الشوفودونش هذيا. فما برشا عباد ما يعرفوهاش، على هذيك حبيت نصورها لكم. هي الاكله راهي سوريه تابعة سوريا، اما بنينه برشا، تلقاوها في لي غوستورون، تلقاوها في برشا بلايص يطيبوها وبرشا عباد يعتمدوها. على هذيك باش نوريكم كيفاش الطيب. بالنسبه زاده للروز، الروز نستعمل انا الباكو الاحمر، راهو طيار على الاخر وما يخليش الكعبه تلصق في بعضها وما يخليهاش معجنه، تجي كل كعبه وحدها. جربوهم زاز حاجات هذوما ومن بعد تفكروني. توا بالنسبه للغسيت متاعنا متاع الروز بالشعيريه، شنو نوريكم كيفاش يطيب. اول حاجه نحتاجوها بالنسبه للروز، تاخذوا الكميه على حسب عدد افراد العائله اللي عندكم. الشعيريه تاخذوا كيس، خذوا كيس هكايا معبي بالشعيريه، كان تحبوا اكثر تنجموا، راهي هي ما تقلقش، هي بنينه وتعمل منظر مزيان للصحن. بالنسبه للفواح متاعنا شنو نستعملوا، ناخذوا مغرفه كبيره كليلو زعتر، شطر مغرفه صغيره ملح، وعنا مغرفه صغيره فلفل احمر، مغرفه صغيره كركم، مغرفه صغيره فلفل اكحل، وعنا 3 ولا 4 سنون ثوم مهرسين. عنا شطر كيس متاع زيت، وعنا الرونديلات متاع القارص كما قاعدين تشوفوا، تنوريكم راني كيفاش نستعمل بالضبط. وعنا كعبه يogurt ناتوريل بلاشي سكر. بالنسبه للدجاج انا اخترت الساق والفخذ وشويه مزدر، خذيت بارتي مزدر باش نطيبها. وانتم تنجموا شوفوا الطريقه هذه، تنجموا تطيبوا دجاجه كامله، تنجموا تطيبوا كيما هكا، وتنجموا تطيبوا طروف صغار. توا اول اسيوس باش نعطيه لكم، اي فيديو عندي راهو فيه نطيب بالدجاج نعطيه لكم. اول حاجه تعملوها لازمكم الدجاج تغليوه في الماء. جربوا كيما نعمل انا وتوا بعديك تقولوا لي يرحم والديك على هالاستيوس، راهو يخرج برشا ريحه خايبه ويخرج الصفوريه الكل. وقت اللي تطيب انت مثلا بعد بيه ما عادش تحس اللي انت مطيبه بالدجاج، تقول عليك مطيبه باللحم، ما يعملش الريحه القويه. على هذيك جربوا وتفكروني، هذه استيوس طياره برشا. توا الشعيريه متاعنا ناخذوا القلايه، نحطوا نكته، نقول لكم نكته يعني نكته زيت شويه، يعني مثلا متاع مغرفه صغيره زيت، ونحطوا كالشعيريه وتقعدوا تحركوا فيها، ما تلزمكمش تبطلوا التحريك حتى لين يبدا اللون متاعها يولي مذهب كيما هكاكا. وقتها تنحيوها وبالطبيعه تاخذوا البصل، تحطوا شويه زيت متاع زوز مغارف كبار زيت، تحطوا البصل متاعكم يتقلي لكم، ومعاه تقصوا الثوم. سامحوني نسيت ما قلت لكمش على الثوم، تقصوا معاه الثوم وتذبلوهم حتى لين يوليوا هكا. دونك ركزوا معايا،
اللي هذاك يكون هكاكا تنحيوه وتحطوه مع الشعيرية على جنب وتخليوه. بالنسبة للروز، الروز زادا طريقته سهلة. أنا نعملها شنو نعمل؟ نحط الماء يغلي بالكدا ونصب فيه الزيت، ومن بعديكا الماء يغليلي وأنا نرمي الروز. بالطبيعة بالنسبة للزيت راهو يخلي الكعبة ما تشدش في بعضها. توا الشعيرية والبصل فوق بعضها كما قاعدين تشوفوا انتم بالضبط. ديما راهو ركزوا في الكلام متاعي اللي نحكيه، وفي نفس الوقت زيادة ركزوا في التصويرة كيفاش نعمل. الكسكس اللي شده بيه سخون على الاخر، على هذاك رصت لي رصت لي نهز بالمغرفة ونحط حتى لين زاد يتخف الكسكس. دونك تشعلوا الغاز عليها من اللوطة، النار راهي ما لازمهاش تكون قوية، وتقعدوا تصبوا في الروز متاعكم وتبداو تحركوا فيه بشوية بشوية. الماء شنو نعملوا احنا؟ الروز راهو كي نحطوه يغلي في الماء نخليوه ناقص طياب، يعني جست شويه هكا يخف يهز الغليه متاعو تهبطوه، والبقيه متاع التطيب متاعو باش يكون فوق الغاز كيما انا قاعده نعمل بالضبط. وقتها انتوما تزيدوا الماء. بالنسبه للماء هوكا ديما عينكم ميزانكم، من الاول مثلا تزيدوا شطر كاس ماء، وهو الماء يشيح في ساعة. بطبيعة لازمكم تغطيوه، هو في ساعة يشيح وانتوما ذوقوا كعبة الروز. كان حسيتوها طرات وطابت سي بون هبطوا، اذا كان حسيتوها ما طابتش وقتها توليوا تنجموا تزيدوا شوية ماء عليها حتى لين تطيب لكم، وراهو يجيكم بنين على الاخر وفاوح. وما تنساوش تحطوا فوقه رشة ملح صغيرة وفلفل اكحل يفوحهم بالكدا. توا الروز متاعنا احنا هذاك نخليوه على جنب اموره واضحة، ونمشيو للدجاج. الدجاج عندي استيوس والا نوعيه فواح يعني نفوحوا به طريقه يجيبهولنا طري زبده تقول عليكم شاريينه حاضر. حسيلو بنا مش نورمال فيه. شنو تعملوا؟ تاخذوا يogurta كامله، تحطوا معاها الزيت وكل فواحات اللي وريتها لكم انا الكل، وتقعدوا تحركوا فيها بالكدا حتى لين المكونات الكل تدخل في بعضها. ومن بعديك الدجاج متاعنا تلقاه سيبون اتغلى فوق الغاز. ننصحكم بالحق جربوها فازة الدجاج اللي يتغلى راهو فوق الغاز تجيكم بنينه على الاخر. شنو نعملوا احنا؟ ننظفوه هيك الدجاج، يعني نغسلوه بشويه ماء، ومن بعديك ناخذوا الزبده. فما شكون يقول لي شنو هو دور الزبده؟ نقول له الزبده تخلي لك الدجاج يجيك من برا اللون نتاعو مذهب. بعد ما احنا دهنا الدجاج نتاعنا الكل شدتني الكحه وخيتي الله غالب ساعتها كيكا راني تلقاني نسجل في فيديو يخي تجيني الكحه ما نعرفش مناش. على هذاك خليني نرجع تو نكمل لكم الفيديو. ندهنوها كلها بالزبده، ومن بعديك باش ناخذوا اكل الفواح نتاعنا اللي عملناه مع اليوغورت ونبداو ندهنوا فيه. بالنسبه للزدر والا للنوع الاخر الفخذ لازم تشقوه وتدخلوا الفواح في وسطه. بطبيعه تغسلوا يديكم بالكدا وتدهنوا بيديكم. انا راني يعني حاجات كيما هكا فيهم دهنين ندهنهم بيدي باش نخلي المكونات الكل تدخل بالكدا في وسط الدجاج متاعي. تواش ناخذ البلاتو البلار متاعي اي نوع عندك كان يدخل للفور لازم، والساشيات هاك وريتهم لكم متاع الفور راهم ما همش غاليين رخاص من باب 2500، والباكو تلقى فيه 8 ساشيات يعني شدك بالقدام. تاخذ الطروف متاع الدجاج متاعك تحطهم في وسطك الساشي وتاخذ القارص. بالنسبه للقارص ننصحكم، وديما كي نقول ننصحكم يعني كونوا متاكدين 1000%. ننصحكم القارص تحطوا، انا مثلا حطيت 3 رونديلات، انتم حطوا حتى 4-5 رونديلات. راهم بعديك مع الروز كي تلقاكم تاكلوا فيه راهو يجيكم بنين على الاخر، وتعديوا بيه يعني تقول عليه يعني مملح. حصيلوا فيه بنه مش عاديه تجيكم. الفور متاعكم لازم يكون شاعل على درجه حراره 200 درجه 210 درجة، ونقبوا الساشي متاعكم اربطوها ونقبوها باش الساشي يعني يتنفس، اللي في وسطها المكونات اللي في وسطها الدجاج تتنفس. انتم هاكا ديما تقلبوا، ديما اعملوا طلع على الدجاج متاعكم واقلبوه. فهمتوا؟ وش تجيكم حاجه بنينه على الاخر كيما الغيزلتا هذيا. انا راني جوست قليت كعبات بطاطا هكا للتزيين زدتهم معاها يعجبوني برشا، حتى كي تلقانا ناكلوا فيه معاه شويه بطاطا وهكا شفتوا رونديلة القرص محطوطه. حسيلو حاجه بنينه على الاخر. وتعرفوني ما نجيب لكم كان الحاجه البنينه راني ديما نطيبها في الدار، كل ما نطيبها يشيخوا عليها ويعملوا عليها جو. ان شاء الله تعجبكم، متاكده باش تعجبكم. انا كي نطيب حاجه تلقاني ديما متاكده اللي هي باش تعجبكم. وكيما فما واحده قالت لي جبت لي دباره، قالت لي عندي برشا قاعده نخمم شنو نعمل دباره، يا خاطتني دباره. انا كنت تتفرج فيا في الفيديو هذيا حاب نقول لها هاني جبت لك دباره اخرى، واللي زاد يتفرجوا فيا الكل نقول لهم هاني عطيتكم دباره مزيانه باش تطيبوها. ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي في لي كومنتير نتاعكم كيفاش طلعت لكم.
توا بالنسبة للسهرية قلت خليني نعمل حاجة حلوة اللي هي كيك مربري. شنو واش نحتاجو 280 جرام فرينة، عليهم 4 كعبات عظم، عليهم 140 جرام سكر حبيبات، عنا الحليب والزيت. بالنسبة للحليب اللي ما عندوش الكيل، الكعبة اليogurt هذيك تعمل لنا 100 مليلتر سوائل، يعني 125 مليلتر حليب يعني كعبة يogurt وربع، وعنا الزيت 100 مليلتر، عنا زوز مغارف كبار كاكاو، وعنا زيادة انشاز اللي قلت انشاز سامحوني، الخميره متاع الجاتو زوز باكوات، وعندنا باكو سكر فاني. هذه المكونات متاعنا كما قاعدين تشوفوا فيها، ديما كما نعودكم ديما حاجه بسيطه يعني وموجوده عندكم في الدار، خليكمش تتكلفوا وتشريوا حاجه من برا. توا شنو نعملوا لها احنا؟ باش ناخذوا العظم ومعاه السكر فاني ومعاه السكر حبيبات، نركضوهم بالكدا، ومن بعديك كي يوليو هما يتضاعف الحجم متاعهم ويوليو هكا مستبيض اللون متاع العظم، وقتها نزيدوا الزيت ونزيدوا الحليب ونزيدوا نركضوهم من با 3 دقائق هكاكا، ومن بعديك نحطوا الخميره متاع الجاتو ونزيدوا عليها الفرينه. بالنسبه للفرينه تقعدوا تزيدوا بشويه بشويه الفرينه متاعكم، والكونتيتي كما قلت لكم 280 جرام. توا شنو نحب نقول لكم انا اش نعملوا فازه باش تجينا مربري وتجينا هكا فيها اللون الفاني واللون الكاكاو. ناخذوا شويه من الخليط متاعنا متاع لوش ولا زوز لوشات، نحطوا عليهم الكاكاو ونقعدوا نحركوا فيهم بالكدا بالكدا. كان حسيتوهم شويه عاقدين زيدوهم شويه حليب، اما هما راهم يجيوكمش عاقدين. تبعوا كيما انا المقادير تجيكم صحيحه. عندي البلاتوات هذوما خذيتهم نشريهم حاضرين، وعندي بيبيت شوكولا. بالنسبه للبلاتوات هذوما هما راهم الومنيوم ما يدهنوش يعني بالزبده، مي انا ندهنهم بالزبده باش نحب كي نحي الكعبه تتنحيلي كامله. ناخذوا شويه نحطوا كونتيتي من الاول، الخليط نتاعي قسمته على زوز بلاتوات راني، نحطوا شويه من الخليط نتاعنا طبقه الاولانيه، ومن بعد الطبقه الثانيه نحطوا الكاكاو. نجموا تحطوا الطبقة الأولانية بكلها فاني، وآخر حاجة تحطوا شوية كاكاو من الفوق وتحركوه. يعني أنتم عليكم حرية الاختيار، أنا هون نعطي فيكم في زاز أفكار وأنتم كما تحبوا. وتنجموا زادة تعملوها يا إما لكلها كاكاو يا إما تعملوها لكلها فاني، يعني نفس المكونات هذوم يعملوا لك 3 أنواع من هالكيك، يا إما مخلطة يا إما واحدة فاني يا إما واحدة كاكاو كما تحبوا أنتوما. ناخذوا مثلا ما نعرفش انا كوردون ولا اي حاجه عندكم تعملوا بها خطوط هكايا باش يجي الاشكال مزيانه في وسط الكيك، ونحطوا لها بيبي شوكولا من الفوق. اذا كان ما عندكمش بيبي شوكولا تنجموا تعملوا لها شويه شحور هكايا من الفوق عادي. وهذاك هو ندخلوها للفرن على درجه حراره 180 درجه، ومن بعديكا نرجع لكم نوريكم كيفاش حضرت. توا بالنسبه للمشتريات نتاعي اللي قلت لكم عليها، هذوما خذيتهم الزوز من عند الانوار نزين بيهم هكايا في الصاله، ولا تو نختار لهم بلاصه فين باش نزين بيهم. خذيت الززوه هذيا تعجبني على الاخر، خذيتها حسلو التيفال، وهذه خذيتها عاديه متاع كل يوم عرفت استعمال عادي. دونك وعندي صحفة هذوما الحكوك خذيتهم بلاستيك، يعجبوني على الاخر كي نجي مثلا نعمل حلو ولا سابلي نخمل فيهم نحط فيهم طياره على الاخر. دونك شنو اخر خذيت الصحن هذايا، عندي في البريسك في الابيض في الالوان الاخرين الكل، اما ما عنديش في النوار، قلت علاش لا نزيد النوار ناخذه مره جايه باش ناخذ اللي اكبر خاطر ما لقيتش عنده اللي اكبر. بالنسبه للوحده متاع الزيت هذيك خذيتها التاي الصغيره، عندي الكبيره اما حبيت ناخذ الصغيره اسهل لي في التصوير معاكم. وخذيت الساشيات متاع الفور كما قلت لكم. وشنو اخر اكا هاو هذوك المشتريات نتاعي، ان شاء الله يعجبوكم، حاجات بسيطه على الاخر اما نستحقهم. كل مره هاو كان نشريو حاجه جديده. وتوا هذه الكيكه نتاعنا بعد ما قصيتها شوفوا محلاها اكل الاشكال التناسق بين الفاني وبين الكاكاو، حاجه تحفون على الاخر. ان شاء الله تعجبكم الريسيت، وان شاء الله يكون هكايا الروتين خفيف على الاخر، ما عملت لكمش برشا حاجات هكا في الدار، حبيت يكون اغلب الروتين البرا والاخر جوست يعني تطيب في الدار هكا. كل مره هاك النوع نعمل حاجه خفيفه. كان عجبكم حطوا لي كومنتير وشجعوني قولوا لي نزيد نعمل روتين اخر والا لا. ان شاء الله تعجبكم الريسيت نتاع الرز بالشعريه ونتاع الكيك نتاعنا، وان شاء الله بقدره ربي نتلاقاو في فيديو جديد مع ريسيت جديده. راني نحبكم برشا، واذا كان عندكم اي اقتراح ميساج ابعثوا لي في الميساجات، وتابعوني على انستغرام ويلي دالندا، وما تنساوش البارتاج والجيمات. باي باي.